شو هالولد جنني يا ربي. هي الزيوت هي رح تحميك من خصمك. خلصنا ماما. وكمان على الأكيد رح تقوي لك ياهن لعضلاتك وبتبين أقوى وأضخم على الشاشة. بس أنا قوي، مبين علي مو؟ أنا رح فوز بالمباراة، أنا رح فوز بالمباراة، وتذكري هذا الكلام، أنا رح فوز بالمباراة. قومي لنرقص أنا وياكي قبل. ما لقيت غنية أحلى ولا؟ لك ليش؟ شوف حالك. ماما قصدك يعني على اللبس اللي لابسه؟ مع إنه فصل لي يا زلمة من هوليوود. إيه؟ إيه للهالوين بيناسبك، بس مو مناسب للملاكمة. لازم يا ابني تورجي قوتك كلها، إنه مشان لما هداك النحيف تشافيز يشوفك ويطير عقله من الخوف. استعجل لأنه جاهزين نروح.